وإلى غاية 5 زوالا من يوم 14 يوليوز 2020. إذا سجلت 161 حالة إصابة جديدة مؤكدة بهذا الفيروس. 90% منها اكتشفت عن طريق تتبع المخالطين والتقصي الوبائي للبؤر، وبهذا يصل إجمالي عدد الحالات المؤكدة منذ بداية الوباء بالمغرب إلى غاية اليوم إلى ما مجموعه 16097 حالة إصابة بفيروس كورونا المستجد. فيما يخص التوزيع الجغرافي للحالات المؤكدة الجديدة المسجلة خلال 24 ساعة المنصرمة عبر جهات المملكة فهو كما يلي: سجلت جهة مراكش أسفي 28 حالة جديدة، 20 منها بالحوس و5 حالات بمراكش ثم 3 حالات بأسفي. وقد سجلت بجهة فاس مكناس 3 حالات جديدة، حالتان بفاس وحالة واحدة بمكناس. فيما سجلت 75 حالة إضافية بطنجة تطوان الحسيمة، 66 منها بطنجة و3 بفحص أنجرة و6 حالات في تطوان. وسجلت الجهة الشرقية 3 حالات جديدة، حالتان بوجدة وحالة ثالثة بجرادة. فيما سجلت جهة الرباط سلا القنيطرة 13 حالة موزعة بين سيدي قاسم 3 حالات وسلا 3 حالات وقنيطرة كذلك 3 حالات، ثم حالتان بالرباط وحالة بالخميسات وحالة واحدة بتمار. فيما يخص جهة الدار البيضاء ستات فقد سجلت 37 حالة جديدة، 31 منها بالدار البيضاء و5 حالات بالمحمدية ثم حالة واحدة بالنواصر. فيما يخص جهة درعا فلال سجلت حالة واحدة بالراشدية، وسجلت جهة قلميم ودنون حالة واحدة كذلك بطنطان، ولم تسجل باقي الجهات الأربع: سوس مسة، الدخلة والذهب، بني ملا الخنيفرة والعيون ساقية الحمراء أي حالة جديدة خلال 24 ساعة المنصرمة. وبعد إجراء التحليلات المخبرية اللازمة والتقصي الوبائي تم استبعاد ما مجموعه إلى غاية اليوم 899,043 حالة إصابة بفيروس كورونا المستجد، وتمثل للشفاء ولله الحمد 508 الأشخاص، ليصل بذلك إذن عدد أو مجموع حالات الشفاء إلى 13,442 حالة تعافي، أي بنسبة تراوح 83.5%. مع الأسف سجلت حالتان جديدتان من الوفيات المرتبطة بكوفيد-19 خلال 24 ساعة الأخيرة، ويصل بذلك مجموع الوفيات إلى 257 حالة وفاة، أي بنسبة إماتة تناهز 1.6%. وبذلك إذن يبقى مجموع الحالات النشطة والتي هي قيد العلاج 2398 حالة، منها مع الأسف 31 حالة صعبة وحرجة. هذه الحالات الصعبة والحرجة تتوزع كما يلي عبر جهات المملكة. إذن هناك 10 حالات بجهة طنجة تطوان الحسيمة، حالتان بجهة الرباط سلا القنيطرة، 7 حالات بمراكش أسفي، و4 حالات صعبة بفاس مكناس، و7 حالات صعبة وحرجة بالدار البيضاء ستات، وحالة واحدة صعبة بجهة بني ملال خنيفة. إذن تجدر الإشارة إلى أن تتبع المخالطين مكن إلى غاية الآن من رصد ما مجموعه 88,819 شخص، لازال منهم 15,211 المخالط تحت المراقبة الصحية اللازمة إلى حين استيفاء المدة المحددة في 14 يوما. وتشير وزارة الصحة إلى أن الرفع التدريجي للحجر الصحي لا يعني بتاتا التهاون في الالتزام بالتدابير الاحترازية والوقائية، وتدعو بذلك المواطنات والمواطنين إلى أخذ المزيد من الحيطة والحذر، خاصة لدى الأشخاص المسنين والذين يعانون من الأمراض المزمنة، مع حرص جميع الفئات
على استعمال الأقنعة بشكل سليم والتباعد الجسدي مع الحفاظ على مسافة الأمان وأقلها 1 متر، مع تجنب التجمعات البشرية، والحرص على النظافة العامة مع غسل اليدين بصفة مستمرة، مع تحميل تطبيق وقايتنا وتشغيل تقنية بلوتوث بشكل مستمر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.